أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. صدق الله العظيم. وصلاة وسلاما على السراج المنير، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وبسعادة دائمة. في فصل الشتاء بيكتر الكلام والحديث عن نزلات البرد، السعال، الكحة، والمعظم بيدور على الأدعان الأدوية والوصفات اللي تقدر تخفف عنه حدة السعال والكحة. في حلقتنا النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن وصفة بسيطة جدا، وصفة منزلية بتتكون من 4 مكونات هتساهم ان شاء الله بقدر كبير انها تخفف عنك حدة السعال والكحة، هتهدي عندك الدنيا ان شاء الله. تابع معايا الوصفة واحدة واحدة وان شاء الله تكون وصفة ممتازة ليك. وصفتنا بتتكون من 4 مكونات. يلا بينا نخش على التكوينة بتاعة الوصفة. اول مكون، يلا بينا. صلوا وسلموا على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. أول مكون هنستخدمه الطحينة. طبعا الطحينة كقيمة غذائية عالية جدا، بتحتوي على نسبة عالية من البروتين، كمان غنية بالألياف. لو بصينا للعناصر الغذائية اللي موجودة في الطحينة هنلاقيها كتيرة جدا. أشهر العناصر اللي موجودة في الطحينة وبالأخص في زيت السمسم اللي هو يعتبر من مكونات الطحينة: عنصر الكالسيوم، الحديد، المغنيسيوم، الفوسفور، البوتاسيوم، الزنك، النحاس، المنجنيز. مجموعة كبيرة جدا من العناصر الغذائية. كمان الطحينة بتمتاز إنها غنية برضو بمجموعة كبيرة من الفيتامينات، غنية بفيتامين سي، فيتامين د، كمان غنية بفيتامين ب2 و6، كمان غنية بفيتامين أ وفيتامين ه. كمان بتحتوي على مركبات كتير أهمها الفولات ومركب الكولين. ما شاء الله قيمة غذائية عالية جدا. ده أول مكون. هناخد معلقة كبيرة من الطحينة. ده أول حاجة هنعملها، معلقة كبيرة من الطحينة. ده كده يعتبر أول حاجة. ده كده يعتبر أول مكون. نيجي للمكون التاني، الكركم. طبعا الكركم ما شاء الله غني عن التعريف، برضو قيمته الغذائية عالية جدا جدا. بيعتبر برضو غني بالبروتين، غني بالألياف، غني برضو بعناصر غذائية كتيرة جدا. أهم العناصر دي البوتاسيوم، غني بالفوسفور، الكالسيوم، الحديد، المغنيسيوم، الزنك. كمان غني جدا بفيتامين سي، فيتامين المناعة، غني بمجموعة فيتامين ب، كمان غني بفيتامين كاف وفيتامين ه. كمان بيحتوي على مركب الكركمين، وده معروف ان هو بيعتبر من اقوى مضادات الالتهاب، ممتاز جدا. كمان غني بالفولات. طبعا احنا هناخد من الكركم طرطوفة صغننة كده من الكركم زي ما حضراتكم شايفين كده، وهنضيفها على الطحينة. ده كده تاني مكون. نيجي لتالت مكون برضو من المكونات المعروفة، الزنجبيل. طبعا برضو معروف ان هو ممتاز جدا لنزلات البرد والسعال والكحة. الزنجبيل برضو بيعتبر في نسبة كبيرة لا بأس بها من البروتين. كمان بيحتوي على مركب مهم جدا الجينجرول، وده مركب ممتاز جدا، يعتبر من أقوى مضادات الأكسدة على الإطلاق. كمان غني بعناصر الكالسيوم، مغنيسيوم، فوسفور، بوتاسيوم. ممتاز جدا. هناخد برضو طرطوفة صغننة كده
من الزنجبيل زي ما حضراتكم شايفين، وهنضيفها برضو على تركيبتنا. ده كده تالت مكون. نيجي الرابع مكون، وده مكون برضو مهم جدا. هناخد معلقة كبيرة من عسل النحل. طبعا عسل النحل برضو غني عن التعريف، مكون طبيعي جدا، غني جدا برضو بالبروتين، غني بالكالسيوم، عناصر الكالسيوم والحديد والمغنيسيوم والفوسفور والبوتاسيوم والزنك والنحاس والمنجنيز. كمان غني بفيتامين ج، فيتامين سي، وفيتامين ب. غني جدا بمركب الفلافونويد، برضو ممتاز جدا. هنضيفه برضو للخلطة بتاعتنا. يبقى كده 4 مكونات. طبعا وصفتنا دي لو احنا خدنا بالنا هتلاقي وصفة متكاملة، غنية في العموم بالبروتين، مليئة بالعناصر أو مجمل العناصر الغذائية، كمان غنية بمجموعة كبيرة من الفيتامينات، بتحتوي على مضادات أكسدة قوية ومضادات التهاب قوية، هتساهم بقدر كبير إنها تخفف عننا نزلات البرد والسعال والكحة. هنبتدي إن احنا نقلب الأربعة مع بعض زي ما حضراتكم شايفين كده، تقليبة كويسة. طبعا خلطتنا دي او الوصفة دي هتكفينا يوم. طبعا هنستمر عليها حوالي من 5 ل7 ايام. كل يوم نعمل الحركة دي مع بعض كده، واحدة واحدة تعملها. هتاخد منها ان شاء الله معلقة بعد الفطار ومعلقة بعد العشاء، هتكفيك ان شاء الله في اليوم مرتين ان شاء الله. زي ما تابعنا مع بعض كده وصفتنا، وصفة ممتازة جدا زي ما قلنا، هتساهم بقدر كبير في حل مشكلة السعال والكحة. المهم انك تستمر عليها على الاقل من 5 ل7 ايام، هتخفف عندك الدنيا ان شاء الله. هتستخدمها زي ما قلنا مرة صباحا ومرة مساء، الدنيا ان شاء الله هتهدى عندك ان شاء الله. طبعا لو الفيديو عجبك اوعى تنساني في لايك وكومنت وتشيره لو الفيديو عجبك. انتظروني في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا أصدقائي على الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.